شوف شوف الجزائر المكسيك في الكامب نو. يبدا الماتش وبونجح وحده mais ثقيل بزاف حتى لحقو ال défenseurs. هنا اول هجمة المكسيك لعبوها منا ملهي، عصام مادي ما قطعش البالون مليح، خرج الاخر face à face وماركاو لنا 1-0. هنا الجزائر direct تيكي تاكا وبن ناصر حطها في الشبكة، but شباب بزاف. خلص الشوط الاول بالتعادل. هنا محرز دخل قاعد يراوغ وسدد mais كانت بعيدة. هنا ابراهيم يحكمهم بواحد ال dribble، جبد هدف هذا خبطهم في بعضاهم وضربها mais خبطت في ال poteau. هنا l'équipe nationale كانوا يدوروا مليح حتى قديورة قبها بتدخل عنيف ودا الحمراء. هنا بن سبعين يمدها لمحرز ومحرز يحطها في الشبكة ضواء. هنا اللاعب المكسيكي يمد كرة خلف ظهر المدافعين ومبولحي خرج والهدف الثاني 2-2. يخلص الماتش بالتعادل. المنتخب المكسيكي إذن يتمكن من تعديل النتيجة عن طريق دييغو.